مشاهدينا الكرام برنامج الغربة. في البداية أحب أذكر جميع المشاهدين والمتابعين أنهم يشتركون بالقناة ويفعلون الجرس كدعم لنا. وفي هذه الحلقة صراحة ما أدري عن شنو بكلمكم. صراحة ما يفكر المرء بحقيقة المشهد الصومالي يشعر بالحيرة ويتساءل في نفسه شنو مشكلة الشعب هذا، وليش مو راضي يصير نفس الشعوب الأخرى ويحترم نفسه ويطور من بلده. على الطفل الصومالي واجبات عرفية يتعين عليه تطبيقها بمجرد قدرته على الكلام، وحتى لا ينعته أبناء الجيران بالغباء في مرحلة الطفولة ولا يعيره الغرباء بمجهول النسب عندما يكبر، فإن عليه أن يتقن عد شجرة العائلة التي يتوارثها الأجداد والآباء والأبناء. إذا أنا كنت غبي مع مرتبة الشرف وربي ما عرفت إني داروت إلا لما وصلت مرحلة الثانوية العامة وقالوا لي نعلمك الباقي لما تخلص الجامعة. غباء ونوع. المهم ما علينا. الشارع الصومالي اليوم اعتاد على مفهوم القبيلة، ولا حرج أن يستوقفك أحدهما ليتعرف على اسم قبيلتك أولا وبعدها يصنفك حسب نظرته لتلك القبيلة، ولكن هذا لم يكن الحال في الصومال أبدا، بل هو مرض انتشر بعد سقوط الدولة لتصبح القبيلة هي الدولة والملاذ الآمن من بشاعة الحروب الأهلية. زين حلوين. الحين وقفت الحروب الأهلية على مستوى الصومال، مع ذلك ما زال الفكر الطائفي والقبلي موجود، وكنا نعرف أن هذا النظام القبلي كان قائم في البادية والأرياف لانعدام أو ضعف السلطة الدولة هناك، ولم يكن لهذا المفهوم أثر يذكر في المدن، حيث الشرطة والقضاء والنظام الإداري والتجارة والتعامل الحضاري مع العالم الخارجي يحدث في المدينة. بعد كثرة الخلافات السياسية ونشوب الحروب الأهلية بدأ أبناء المدن بالاستعانة بأقاربهم من البادية، فجاء هؤلاء ليعيشوا في المدن وليقاتلوا دفاعا عن قبائلهم وطلبا للسلطة والنفوذ، الأمر الذي أعاد إنتاج مفهوم القبيلة ونشرها كالسرطان في كل بقاع الدولة، وهذا السرطان يتم زرعه في نفوس الأطفال منذ نعومة أطفالهم. حج عبد حسين حسيس يوسف آدم علم محمد. تخصص كل أم صومالية بعضا من وقتها لتلقين وتحفيظ أبنائها الصغار أسماء أجدادهم وأسلافهم. وهذا هو أساس المشكلة، الأهل والعشيرة. السرطان ما راح يختفي إلا لما نزرع بأطفالنا قيم ومبادئ سليمة، وما نحكي لهم قصص الحروب القبيلة الفلانية قتلت جماعتك ولازم تكرههم والكلام الفاضي. وقت ما نزرع هالقيم وقتها راح يولد جيل جديد لا يحتوي في جعبته تلك الأفكار المضللة والكراهية المبطنة بين أفراد المجتمع. ولو زرعت كل أم صومالية في أطفالها أنهم صوماليون فقط كان ولد جيل يصنع التغيير لواقع الصومالي الأليم. ولو نظرنا إلى قيم القبيلة في حياة الفرد الصومالي نجدها متطابقة مع ما كان ينبغي للدولة أن تقدمها لشعبه. على سبيل المثال عندك الأمن، في أي صراع ينشب بين شخصين تقوم القبيلة بالوقوف مع أبنائها بغض النظر عن كونهم ظلمة أو مظلومين، وكلما كانت قبيلتك أقوى وأكثر عدة وعتاد كلما قلت خلافاتك وكثر من يحترمونك ويقدسونك. والقبيلة هي أيضا من تدفع الدية في حال قتل أحد أبنائها فردا من قبيلة أخرى، الأمر الذي يحفظ حياة هذا الفرد ويزيد من ولائه لقبيلته وتماديهم في ظلمه وجوره في بعض الأحيان حيث لا رادع. هذا بالنسبة للأمن. خلونا نتكلم عن السياسة. كلنا نعرف أن لا مكان للخبرات والشهادات العالمية في العالم السياسي الصومالي. القبيلة هي مصدر القوة والنفوذ، فإن كان الفرد بروفيسورا بالسياسة وبارعا فيها ولكن لم تكن قبيلته ذات قوة واحترام فلا نصيب له. بعض الشيوخ اعتبروا أنفسهم أصحاب سلطة عليا على الدولة. هذا مو كلامي أنا، هذا كلامهم هم. لوجهاء القبائل وشيوخها مكانة مرموقة في نفوس الصوماليين، فهم أهل الحل والعقد، وهم الحكام الذين لا ترد قراراتهم ولا تناقش. وهذا شيء يقهر فعلا. شيخ قبيلة عمره 60 سنة وفوق ومسوي نفسه حكيم زمانه. ثانيا أنا درست أن الإنسان لما يكبر بالعمر ويوصل ما بعد 60 يخرف وما يكون بكامل وعيه وإدراكه بسيط، وأبسط الأمور يخليها قضية أمن قومي. هذه القاعدة تنطبق على جميع أجناس البشر سواء كانوا أوروبيين أفريقيين آسيويين، بس الشعب الصومالي كالعادة غير. كلما تكبر بالعمر كلما تصير حكيم زمانك، وهذا الأمر الذي يجعل شيوخ القبائل يفتحون البرلمان ومناصب الدولة كلها لأشخاص غير جديدين
بعض منهم لا يعرف القراءة والكتابة بحجة أن شيخ القبيلة اختاره لهذا المنصب ولا تستطيع الدولة الاعتراض عليه طبعا. والحقيقة تقول عكس ذلك، أن هذا الشخص دفع رشوة لشيوخ القبائل من أجل هذا المنصب، وهو بجهل أبعد من هذا المنصب بعلمه وثقافته وسياسته، بل جعل هذا المنصب وسيلة لسرقة الأموال للدولة بطريقة غير مباشرة. من هذا نستنتج كيف للقبيلة متعمقة في سياسة الصومال. أما عن فرص العمل فالحديث فيها راح يطول. قبل لا تقدم السيرة الذاتية لأي عمل كان السؤال الأهم يا تهي منو أنت؟ على أساس السيرة الذاتية اللي أعطيتك إياها كان دعوة عرس مثلا، ما فيها معلومات شخصية عني. كنا نعرف السؤال هذا ماذا يقصد، وجوابه للقبول راح يعتمد على انطباعه من القبيلة التي تكون أنت منها، وعلى أساسها راح يقرر يقبلك بالشغل أو يطردك بحجة واهية. إلا في حال طبعا جبت عضو برلمان عشان يتوسط لك، لا فعليك أيوه عينه ولدنا هذا. وشر البلية ما يضحك المرء لما شخص جامعي يتوسط له في العمل شخص ما كمل ثانوية عامة بحجة أنا عضو برلمان. الوطن أولا أم القبيلة أولا وآخرا؟ سؤال يحير كل صومالي لا يجد غضاضة في إشهار السلاح في وجه أخيه لأي سبب. سؤال جميل فعلا. قبل ربع قرن كان جوابنا لهذا السؤال هو القبيلة أولا، وعلى هذا الاختيار اختاره آباؤنا وأجدادنا. صارت الحروب الأهلية ومات فيها ملايين الصوماليين، وإحنا الجيل الجديد تحملنا تبعية هذا القرار. هنا يبدأ التغيير، أن يكون التفضيل للوطن أكثر من القبيلة. وقتها ممكن نلاحظ بوادر تغيير، وخاصة أن أصحاب القرار قبل ربع قرن هم من يتصدرون المشهد السياسي الحالي، هم أصحاب المناصب السيادية بالدولة والبرلمان، بس قريبا راح ينتهي وقتهم، وبهذا يكون الباب مفتوح أمام جيل الجديد، جيل التغيير. ولكن بعد الفاصل. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام برنامج الغربة. نكمل كعادتنا الفقرة الثانية، نتكلم عن تاريخ الصومال، ذلك التاريخ الذي أصبح منسيا عند أغلب الصوماليين. حكم شارماركي أكثر من عامين بقليل، انتهتا باغتياله على يد أحد مساعديه في عام 1969 ليخلفه بموجب الدستور رئيس البرلمان حينها مختار محمد حسين، الذي لم يستمر حكمه سوى عدة أيام قبل أن يقود الجنرال محمد سياد بري انقلابا عسكريا أطاح بتجربة الحكم الديمقراطي في البلاد، ليشهد الصومال منذ بداية السبعينيات حكما عسكريا جعل الغلبة للسلاح، وأضحت المدافع مصدر الحكم والتشريع. ومنذ هذه اللحظة دخلت الصومال لأول مرة لها بالحكم العسكري بعدما تم إطاحة بالحكم الديمقراطي ومؤيدينه، واستغل العسكر حكمهم بحل البرلمان والمحكمة العليا وتعطيل الدستور وحظر الأحزاب السياسية واعتقال قادة السياسيين السابقين الغير مؤيدين لنظام العسكر وتقييد حرية الصحافة. واعتمد الشيوعية مبدأ في حكمه، واعتمد أيضا طريقة جديدة لكتابة اللغة الصومالية باستخدام الأحرف اللاتينية بدل العربية. والجميل في سياسته أن حكومته حرمت الولاء للعشيرة في مقابل تقوية الولاء للسلطة المركزية، مما يجعل أول فترات حكمه حبيب الشعب وعدو المشايخ وزعماء القبائل، حيث قلل نفوذ القبائل وجعلها في البادية بعيدا عن المدن الشعبية، وفتح مراكز تعليمية ومدارس وجامعات ومرافق صحية، في حين أرسل بعثات دراسية لجميع أبناء شعبه ودورات تدريبية للجيش والشرطة. وكانت الحياة الصومالية تزدهر يوما بعد يوم.
هذه كانت الصومال في بداية حكم سياد برة. قد لا نختلف جميعا أن طريقة تسلمه للحكم بطريقة غير قانونية، لأنه انقلب على الشرعية الديمقراطية واستخدم السلاح والقوة ليفرض سلطته على جميع من أراد أن يشاركه السلطة القرار. وهذا تصرف طبيعي من رجل عسكري ولكل شخص يبحث عن السلطة. وعلى سبيل المثال عندك حافظ الأسد قبل يتسلم السلطة كان عضو في اللجنة العسكرية التي كانت تتكون من 5 من أقوى ضباط سوريا، ولما وصل إلى السلطة قتل بعضهم والباقيين سجنهم، وما خرجوا من السجن إلا على قبرهما فقط. وعندك بعد ستالين اللي كانوا مشاركين في السلطة حبسهم وقتلهم. لا، هذا ما كان يحبس، كان يقتل. بس السؤال اللي أبي أسألكم إياه خلال هذه الفترة الأولى في حكمي، هل ترى طابع جميل في نفوس شعبه بالأخص قبل حرب إثيوبيا اللي راح نتكلم عنها بعدين وعن تبعياتها على الشعب الصومالي؟ أترك جواب سؤالي في جعبتكم. نراكم على الفاصل. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام مره اخرى في برنامج الغربه. اتمنى المشاهدين والمتابعين انهم يشتركون بالقناه. ايوه تحت، ايوه شوف، لا انا مو هذا، ايوه هذا، ايوه شايف الدجمه الحمراء هذه، ايوه اشتري، اضغط عليها يا شاطر. عندك لايك وديسلايك على راحتك انت وذوقك. المهم في هالفقره بتكلم عن المغتربين واحوالهم داخل الصومال. كيفكم يا حلوين؟ اخباركم؟ كيف الصومال معاكم؟ شكلكم الحين مصدومين. عادي ترى الحياة ما لها طعم من دون صدمات. لا لا جد. شنو أكثر شيء حبيتوه بالصومال؟ أحب في الصومال الأجواء الحلوة، بحرنا مستانس فيها الحمد لله. البحر طبعا هذا مستحيل نقدر نستغنى عنه، والأجواء والأكل الطبيعي. أحب أشياء كثيرة مثلا زي الخضار والفواكه، عندك الإسبانديس، عندك إيش بعد أشياء كثيرة زي المانجا. وعلى طاري ليدو، كنا نعرف بحر ليدو هو أجمل واجهة بحرية على مستوى الصومال كلها. فعلا طبيعة الأجواء هناك روعة، تحس كأنك مو بالصومال. أحب في الصومال أشياء كثيرة، خاصة السماء، السحب، أنك تقدر تنام تحت النجوم، يعني تحس أن العالم ملكك، يعني ما في أحد يقول لك هاتي خامة. يعني ما في أي شيء، أنت حر طليق. أحب أيد أختي بهالنقطة، كنا عشنا بالخليج وسط ناطحات سحاب والأنوار في كل مكان، يذوب تشوف نجمة ونجمتين، بس بالصومال من الظلمة الشعب يظلم حياتك. المهم تقدر تشوف نجوم واضحة كأنك قريب منها. غير أنه بالصومال تلقى الحرية اللي عندك من دون خوف عشان إقامة، بس في خوف ثاني أختي العزيزة وأغلب المغتربين يعرفونه. وين رايح؟ والله ليش تطلع يا كل اليوم تفجيرات؟ مجنون انت؟ يا اخو كل مره تطلع تقول له في تفجيرات. اوكي اطلع روح، ترى الحين في باص حتى قدام الباب. لا حول ولا قوه. هذا واقع نعيشه وليس وحدنا. واكثر شيء اكرهه في الصومال سوء الاوضاع الامنيه في الصومال والبلد. اما الاشياء اللي انا اكرهها في الصومال طبعا اكثر من الاشياء اللي انا احب فيها. اولا الامان، ما في امان نقدر نقول انه دي الدوله امان تقدري تعيش فيها في المستقبل. ما فيها اوضاعها السياسيه جدا سيئه. هذا واقع كنا نعيشه ومو واحد انه نكرهه. حتى الصومالي اللي برا كارهين هالشيء، التفجيرات اللي قاعد تصير داخل الصومال والاوضاع السياسيه نفسها دون تغيير سياساتهم ولا طريقه تعاملهم مع التهديدات اللي يدفع ثمنها الشعب الصومالي المسكين. ونقول للحكومه مشاهده ممتعه. ما علينا. بعد شنو تكرهون بالصومال؟ واللي كرهته انه ما اطلع كل يوم من الصباح اخاف اقول يا رب رجعني بامان بيتي. فالاثنين مع بعض، تعرف الحياه لازم تكون فيها جهتين، جهه حلوه وجهه وحشه، لكن الحمد لله. لا انطر شوي انت. انا كل مره عشان اطلع من البيت اوقف 3 دقائق عند الباب اقول دعاء الخروج. ممكن انسى صلاه الفرض بس دعاء الخروج مستحيل. واللي نكره في الصومال الامن الغير طبيعي اللي غير تعودنا عنه في السعوديه، ونظرة الناس لنا كيف يطالعونا يعني وبس. واكره في الصومال حاجات كثيرة، منها النت التعبان حقنا، سلبيات الناس، تعليقاتهم علينا، لأنه يوم كنا برا كنا صومال، يوم جينا الصومال صرنا أغراب. هذا الشيء الوحيد اللي أكرهه في الصومال. أول شيء موضوع النت خلى على صوب،
بالاول خلي يكون عندنا كهرباء نفس الناس وما تنقطع. قسما بالله الواحد يتجهز عشان يشاهد فيلم وجايب فوشار واموره ضابطه وناطر الفيلم واخرتها هم متعمدين يا الذين ادري، ما علينا. شغل المولدات. خلونا بموضوع الكهرباء عشان لا تنقطع علينا مرة ثانية. نتكلم عن النت، لأن موضوع النت صراحة يتعب مرات ودك تشوف مقطع بسيط سواء كان بالفيسبوك ولا باليوتيوب، في الآخر تلاقي هالمقطع يعلق معاك وما تقدر توصل للقطة اللي ما علينا. يا أخي حتى النت اليوم جاي يعلق علينا، الوضع نحس، اليوم الوضع نحس، ما علينا. المهم نتكلم عن النظرات والغمزات اللي ما لها داعي الأخت ذكرتها. مرات الواحد يحس من نظراتهم كأنك تحفة نادرة والعموم يطالعونك، يا ليتها نظرة إعجاب، نظراتهم نفس شنو، أيوة هذه. ما أدري أحد فيكم يوصف لي هذه النظرة، لأني دورت بقاموس النظرات ما لقيت لها اسم، لأن بعض الأمور مهما حاولت تلقى لها تفسير، فالحل الأنسب هو إنك تخليها وراك وتمشي. شيء أكره بالصومال إنه الشعب متخلف مرة، يعني يطالع ومدري شو وكثير حاجات يعني. بس يا بنت الحلال صلي على النبي أول شيء، مو قلت لك طنش تعش تنتعش. إعلان مرندا كان هذا صح، بس ينفع. من الطبيعي انك لما تغيب عن البلد حقبة من الزمن وليس سنين معدودة راح تلقى صعوبة في التأقلم وفهم تصرفاتهم وتحليلها للاستيعاب. بس خليني اقول لكم سر. مجمل الحياة الصومالية ترتكز على البساطة فقط، ومن حياتهم البسيطة تعلمنا اشياء كثيرة، منها الصومال علمتني الصبر، يعني أحس الصومال كبرتني، صرت أتحمل كتير حاجات، صرت أشوف حياتي يعني غير. قبل كنت يعني عيال عصير وأحكي استهلية، الحين يعني قوي نادي. وش تعلمت في الصومال؟ تعلمت يعني طبعا كيف الناس عايشين، يعني تعلم قيمة الحياة. شفت ان نظراتهم تعلم اشياء كثيرة. في الختام وصلنا عند الفقرة اللي انا ما احب اتكلم فيها صراحة، هي فقرة المنتقدين والسلبيين والناس هذول. تبي تتعلم انك تكون ايجابي وتتكلم عن الصومال بالطريقة الايجابية، انصحكم بمنو عندك الاخت هذه فاطمة وريا. هالبنت رغم انها صغيرة بهالمجال بس تعلم رجاجيل كثير عن كيفية التسويق لبلدهم بشيء من الايجابية. كوننا عشنا بالغربة لمدة طويلة، ما شاء الله الاعلام العربي ما قصر، مو شوه الصومال الا شوه الصومال بعد. هذه الشخصية جت من الغربة وقاعد تحاول تحسن صورة بلدها، رغم أن الكثيرون عارضوها الفترة الأخيرة بحجة أنها كذبت عليهم وحسستهم أن الصومال لاس فيغاس. لا يا بعد عمري، أنت اللي خيالك واسع. البنت كانت تصور أشياء إيجابية عن بلدها، ما تبي تظهر الجانب السلبي عن بلدها. تبي تشوف شيء سلبي، تعال عندي أنا ضبطك. هذا حمار جحا وبالزوم بعد، ما تبي؟ طيب شوف هذا. ها كفاية ولا بعد لسه؟ بس أوكي. المهم فاطمة وريا تشكر على مجهودها هي وفريقها، وأتمنى كل صومالي يكون نفسها، اذكر محاسن بلدك ولا تصير نفس الآدمي اللي ما أدري وين يروح وين يصور هالمناظر. المهم ما علينا، صوروا أشياء حلوة. وعندك بعد الحلو هذا ليو صديقي يتكلم عن الصومال وكيف هي الصومال، ولا عدة فيديوهات عن الصومال وجمال الصومال. إلا أنه جاب العيد فيديو أخير 80% من عيال الخليج مدمنين مخدرات.
بس ما عليه ولدنا واخطا، ما عليه. بس صراحه اذكر على شيء واحد، انه جدا له فيديوهات حلوه عن الصومال. بالاول بالاخير وجهه نظري، وجهه نظر لي، وجهه نظر فاطمه وريه، هذا وجهات نظر اشخاص. بالاول بالاخير انت من حقك تقتنع باللي تبيه، ومن حقك ترفض ثلاثتنا عادي، بس بالاول بالاخير خلي صاحب القرار. تبي تقتنع، اقتنع باللي تشوفه عيونك بس، ولا تقتنع باللي تسمعه بس. تبي تتكلم عن الصومال سواء كان مواقع التواصل الاجتماعي ولا في أي موقع نشر، اذكر شيء إيجابي، لأن نبي نغير الصورة اللي ظلت على مدى ربع قرن. هذه الرسالة اللي حاب أوجهها للمشاهدين. نشوفكم الحلقة القادمة.